عليكم مشاهدات ومشاهدين ديالنا، واش راكم مبروكه؟ ان شاء الله اليوم نقدم لكم الوصفه ديال المخنفر. اذا نبداو على بركه الله. تقديم المقادير: عندنا زلافه ديال الفينو. هاد الزلافه ديال الفينو ممكن نبدلوها مثلا زلافه السميده رقيقه. عندنا زلافه ديال الفورس، عندنا بيضه، عندنا 4 غرام ديال الخميره د الحلويات، عندنا ملعقه صغيره ديال الملح. لا ماشي معلقه صغيره، ملعقه كبيره. نص معلقه صغيره. اذا نصف معلقه صغيره ديال الا درنا معلقه صغيره غادي تجي مالحه. اذا خصنا نصف معلقه صغيره ديال الملحه. ما عمراش. اذا نصف معلقه صغيره ديال الملحه ما عمراش. عندنا معلقه كبيره ديال السكر سنيده. ماشي معلقه كبيره السكر سنيده، معلقه صغيره نيت. معلقه صغيره. اذا معلقه صغيره ديال السكر سنيده. سمحوا لي، راه انا حيت مرتي هي اللي حطات المقادير هنايا، حطات هادشي كامل، داكشي انا راني هو الفيديو ديالك راه انت خصك تعرف المقادير. صافي دابا ديجا راني صوبتو لك بزاف ديال المرات، دابا غنحفظ. صافي واخا كتصوبي بزاف مرات، ولكن ما كنكونش انا كناكل، ما كنضبطش المقادير. وعندنا معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجينه، وعندنا الخل. الخل صراحه الله علاش كنستعملوه؟ دابا ما قلتيش البيضه قلتها في الاول. البيضه حتى الا ما قلتهاش، المهم هي بيضه. الخل كيحيد لنا داك الزفوره ديال البيض. اذا الخل كنستعملوه باش يحيد لنا الزفوره ديال البيض. وشحال كنستعملوا ديال المقادير فيه؟ شحال يعني الكميه؟ نص معلقه صغيره. اذا نصف معلقه صغيره حيت شويه وصافي الخل باش يحيد لنا الزفوريه ديال البيض. وهذه زلافه خاويه اللي غنعمروا بها الماء دافي. غنعمروا بها الماء لان عندنا 2 زلايف ديال الدقيق، 2 زلايف ديال الدقيق، زلافه ديال الفينو وزلافه ديال الفورس. وكنديروا نفس الكميه ديال الماء، هي 2 زلايف ديال الماء دافي. الماء دافي. دابا نبداو على بركه الله. اذا نبداو على بركه الله. اذا اول حاجه هي نكبوا هاد الدقيق هنا. لا نديروا الماء هو الاول. غادي نديروا الماء، غادي نعبروا داك 2 زليفات ديال الماء. اذا نعبروا 2 زليفات ديال الماء هما الاولين. بسم الله. اذا الزلافه الاولى هي. الافضل تزيد تعمرهم، لحقاش عندنا زلاف ديال الطحين عامرين بزاف. باش يجي قد الماء قد الطحين. اذا الشرط هو خص يكون قد الماء قد الطحين. اذا نزيد واحد شويه هنايا حسب الزلافه الاولى ما عمرناهاش. هي. اذا نتمنى الكميه تكون كافيه. اذا نكبوا دابا. لا دابا غادي نديرو الخميره والسكر. اذا نديرو الخميره والسكر دابا هما الاولين. ها هما. دابا غادي تحاول تحركهم شويه بالمعلقه باش ونخليهم واحد 30 ثانيه باش يتفاعلوا. اذا نحركوهم 30 ثانيه، او نحركوهم شويه نخليهم 30 ثانيه. لا نحركهم نخليهم 30 ثانيه صافي. بركه عليهم. صافي يا اخي دابا يذوبوا صافي. هما. اذا نخليهم دابا 30 ثانيه تيتفاعلوا ونرجعوا نكملوا الوصفه. اذا بعد ما تفاعلت لينا الخميره والسكر مع الماء، كما كتلاحظوا هما كيبان لكم واحد الفقاعات. هاد الفقاعات هما اللي كيبينوا لنا بان راه فعلا الخميره والسكر راهم تفاعلوا ما بيناتهم. اذا نكملوا المقادير ديالنا، نكملوا الوصفه ديالنا. نديروا دابا الطحين. لا دابا غادي تضيف البيضه. دابا غادي نضيفوا البيضه. اذا نضيفوا البيضه. وغادي تحاول تحركها مزيان بالضراب باش ما تجمدش ليك مع الماء دافي.
اذا نحركو مزيان ونحركو هكا ومن بعد نرجعو ليكم. اذا البيضه راه تخلطات مزيان، الماء والخميره والملحه، اذا والسكر، عفوا السكر. اذا خلي الدراب، خلي مازال ما تحتاج. اذا دابا نديرو الدقيق ديالنا. لا غادي نديرو الخل. نديرو الخل هو الاول. اذا مور البيض مباشره نديرو الخل. اذا قلنا نديرو، ممكن ما تستعملش معلقه، عندك ميزان كي واحد النقيطه وصافي. اذا نديرو صافي. بركه قد هكا بركه. كميه قليله، معلقه صغيره، كميه قليله. اذا نديرو دابا الدقيق، نديرو الفرص. نديرو الفرص هو الاول. شويه اذا غير متدرب انايا هنا. اذا نضيفو الخميره الحلوه دابا. اذا ها هي الملحه كنخليوها هي الاخرانيه، كنحاولوا نفرقوا على الخميره باش ما تبطلش المفعول ديال الخميره. اذا الملحه ممكن تبطل مفعول الخميره. اذا نخلطو مزيان. اذا نخلطو مزيان حتى تقريبا هاد الطحين ديالنا كله يتخلط مع الماء. دابا نزيدو الفينو. وي دابا نزيدو الفينو. الفينو ساهل غير غادي ينزل. دابا عاد ممكن نضيفو الخميره. دابا الملحه. دابا نضيفو الملحه. نخلطو مزيان هكا. شي ندير باش نخلط مزيان. تبارك الله عليك. دابا خصنا نضيفو في الطحانه. عجبتك الحركه ديالي؟ دابا نديرو في الطحانه. نطحنو. اللي عنده بلونجور يديرو في بلونجور، اللي ما عندوش ممكن يديرو في الطحانه عاديه. اذا نكبوه في الطحانه باش نطحنوه. اييه. الطحانه هي هادي. اذا نكبوه في الطحانه. لاحظتي راه كاين شويه ديال التكتلات. اييه. اذا ندوزو في الخلاط الكهربائي ونعاودو نرجعو معاه. ونعاودو نرجعو مع المشاهدين ديالنا. كنطحنوه ما بين 2 حتى 3 دقائق. اذا نطحنوه ما بين 2 حتى 3 دقائق ونعاودو نرجعو لكم. اذا بعد ما طحنا الخليط ديالنا في الخلاط الكهربائي وحطيناه في هذا البول هذا، الوغ كما كتشوفوا راه خصو يجي في هذا القوام هذا. غير واحد الملاحظه، الا لاحظتوا بان الخليط يعني ثقيل شي شويه، فمن الاحسن تضيفوا ليه واحد نصف كاس ديال الماء دافي باش يجي في هذا القوام هذا، لانه كاين بعض انواع الطحين اللي كيتشربوا، ونورمالمون راه المقادير اللي عطيناهم راهما هادوك. هو يعني حنا درنا بحسابنا ان كاين بعض المقادير، بعض انواع ديال الطحين ديال الفورس كيتشرب، اللي لقى عنده النوع ديال الفورس ديالو كان كيتشرب، ممكن يضيف ليه واحد وجه ثقيل، يضيف ليه واحد نص كاس ديال الماء دافي. اذا كيف ما سمعتوا دابا مشاهدين، المهم ضروري يخرج في هذا القوام هذا كما كتشوفوا. ها هذا القوام هذا مهم وضروري. نتوما اذا الخطوه التاليه نغطيو دابا هذا، نغطيوه بفيلم اليمونطير. نغطيوه بفيلم اليمونطير ونخليوه. شحال ديال الوقت نخليوه؟ شوف انت.
وانا دابا عم نتعلم. اذا كان الجو سخون راه غادي نخليوه ما بين 10 دقائق حتى ثلث ساعه حتى نشوفوا راه خمر لينا. حنا فاش يخمر غادي نوريوه للمشاهدين. واذا كان الجو بارد راه ممكن يبقى ما بين ثلث ساعه حتى نصف ساعه على حسب الجو. دابا حنا في هذا الجو الرمضاني راه الجو شويه دافي. اذا نخليوه هكا حتى يطلع. انتما ملي غادي نرجعوا معكم غادي تشوفوا هذا الخليط هذا فين غادي يوصل، فين غادي يكون. ديك الساعه نعطيهم حتى المده الزمنيه بالضبط، يعني شحال الوقت. اذا شويه ونرجعوا لكم. اذا العجينه ديال المخنفر ديالنا هي كيف ما كتشوفوا قدامكم هي طلعات. تقريبا خدات لنا 20 دقيقه باش ولات بهذا القوام هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هانتوما انا غادي نحركو شي شويه هكا باش نفرغوه من الهواء اللي فيه لداخل، ياك غادي نحركوها شويه باش يحيد لينا داك الهواء من الداخل. اذا هاد العمليه نديروها باش نفرغوه من داك الهواء اللي كيكون فيه لداخل. تبارك الله راه تفخات تبارك الله راه ولات يعني القوام ولا يعني قوام ممتاز، يعني واجد باش نطيبوه. اذا غنمشيو على بركه الله، غادي نبداو عمليه الطياب ديالنا. ندوزو المرحله ديال الطياب. دابا. اذا درنا واحد المقيله ديال الكرانيت ما كتلصقش، درناها بواحد ملعقه صغيره ديال الزيت. دابا غادي نبداو نكبو، يعني ممكن نديرو مثلا في كل خنفره نديرو مثلا 2 حتى 3 ديال المغارف على حسب يعني الخنفره كيف بغيتوها تخرج، على حسب السمك. اذا والعافيه تكون مهيله ياك. من الافضل تستعملوا كاع داك البوطه الصغيره اللي كتكون عندكم وديروا عافيه مهيله بزاف باش ما يتحرقش لكم. اذا كيف ما كتشوفوا الخنفره ديالنا هي تقبات من الوسط ديالها. دابا غادي نقلبوها في مقلاة اخرى باش طيب من الواجهه ديالها. كيف ما كتشوفوا حنا استعملنا 2 مقالي، يعني ان شاء الله فقط راه ممكن تستعملوا مقله وحده، يعني تقلبوها في نفس المقله، غير اللي يربح الوقت فاستعملنا 2 مقالي باش كنقلبوها يعني بشكل سريع في المقله الاخرى باش طيب من الوجه ديالها. اذا كتشوفوا كتجي متقبه، كتجي بهذا الشكل هذا. يعني دابا صافي غادي نكملوا المخنفر ديالنا على هذا الشكل هذا، وما بين كل وحده ووحده غادي ندهنوا المقيله ديالنا بالزيت. هذا هو المخنفر ديالنا من بعد ما وجد لينا. نتوما كيف ما كتشوفوا راه كيجي متقب، كيجي هشيش، كيجي بنين. نتمنى انكم تجربوا الوصفه، خصوصا في الشهر المبارك راه غادي يكون يعني غادي يزين مائده الافطار ديالكم. اذا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابونوا معنا وجربوا الوصفه وعلقوا على الفيديو ديالنا باش نعرفوا الراي ديالكم. والى فيديو اخر بحول الله.